عسلامة، مرحبا بكم في قناتي، bienvenue dans ma chaîne. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اللهم اني ابرأ من حولي ومن قوتي والجأ الى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. صلوا على محمد عليه الف الصلاة والسلام. اليوم حبيت ندير معاكم عصبان بالجلبانه. نقول لكم حاجة، c'est un délice، امنوني، بنينه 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 بنينه. دائما نديرو بالقرعه، نديرو باللفت، سيوها بالجلبانه والله ما تندموا. Alors c'est très facile. Bon، هادو تاوعي sont congelés كيما كنت مخبيتهم. عندي زوج عصبانات، عندي bien sûr جلبانه، عندي هنا بصله كبيرة râpée وماشي râpée، خليتها شوية خشينه، معاها تاني 3 فصوص توم رابيتهم. عندي هنا ملح، فلفل كحل، عندي كرويه، عندي هنا هديه درسه ماشي مرحيه en poudre، c'est-à-dire ناشف ومرحي، وعندي قزبر bien sûr. من بعد on aura besoin de قزبر حشيش pour le décor. Alors نبداو. اول حاجة راني حطيت الزيت كما كنتو تشوفوا في كوكوطه، نشعل عليها هكذا ونجي نحط البصله تاعنا مع الثوم، نخليها تتقلى شوية ومن بعد نعاود نحط les épices ونحط معاها البصله. Bon، شوفوا البصل تاعنا دخلت له التقليه، هادو الكليبسو يحرقوا منين داك، لازم تعسوهم. نجيب les épices تاعنا هاهم اللي قلنا عليهم هكا، البصل، ونحط زوج عصبانات يتقلاو غير شوية برك ونغرق. Ils n'ont pas besoin يتقلاو، déjà ils sont congelés. باش تخليهم شوية سخانه هكذا. وعلى بالكم بلي العصبان حطوه يطيب فيه غردو باش ما تزربولوش النار. حنا العصبان عندنا نديرو به بزاف حوايج، كاين نديروه بالطعام، كاين اللي يجيهم bizarre، بصح حنا نديروه بالكسكسي ولا بالطعام، نطيبوه هكذا en sauce ونسقيو به الكسكسي تاعنا، والله يجي بنين. بالتريده تاني، تريده الكسكاس، ولا كان يعيطوا لها كيما ناس عنابه يعيطوا لها مقرطفه، تجي بنينه بنينه je vous dis pas. خليه يتقلى شوية ونوري لكم. هاي تقلات شوية، دوك نجي نمرق بالماء سخون bien sûr. وما تنساوش، هي انا ما حبيتش نديرها حمراء بزاف، هي تجي حمراء parce que دوك العصبان تطلق déjà تاعها مداويه لداخل. وما ننساوش bien sûr نثقبوا العصبان parce que نخافو تطرطقنا. انني جبتها عصبانتي وكما قلت لكم elle est congelée، ماشي كيما تعود fraîche في دقيقة تتنفخ، هذه congelée مازال parce que لداخل. نجيب ابره ها هي ونثقبها ونحطوها لداخل. دوك غير تغلي نغلق عليها la cocotte. كي طيب مليح، طيب مليح je précise، طيب مليح، نحيها ونرمي الجلبانه، ولا حبيتوها نص طيب وترميو الجلبانه هذيك حاجة اخرى. À tout à l'heure. Bon شوفوا هنا طابت العصبانه تاعنا، شوفوا قد ماش كانوا قد ماش ولاو شربوا. هذا حاليا كنجيب جلبانتي نحطها داخل، غير تعاود ترفد الغليان تاعها نغلق عليها ونوريها لكم واجدة. À tout à l'heure. راني جيتكم بعد ما كملنا العصبان تاعنا بالجلبانه. كي تشوفوا انا ما كثرتش حمر باش ما يجيناش حمر ويوجعنا. ان شاء الله يا ربي تجربوه ويعجبكم. حنوري لكم de plus près. شوفوا عصبانتنا ها هي وطابت زبدة je vous dis pas. ان شاء الله يا ربي اكون افدتكم ولو القليل. ان شاء الله يا ربي الوصفة تجربوها وتعجبكم. À très très bientôt في وصفات اخرى. ما تنسوناش des likes، des commentaires، partagez la vidéo، abonnez-vous aussi, c'est gratuit. À très très bientôt. أحبكم في الله.